مرحب بكم مشاهدينا في كل مكان. بودكاست جديد وحلقة جديدة ونجمة جديدة. الليلة معانا ونورانا الفاشونيستا وال blogger وال makeup artist النجمة الكبيرة. مرحب بك. أهلين. نتعرف بك. So, my name is Adil. اسم جميل. طيب، مين سماك أديل؟ بوبي سماني عادل. طيب، يعني من وين جاب الاسم؟ يعني من وين جاته الفكرة؟ شوف، بوبي زمان كان عايش في UK، okay، وأديل دي كانت his ex. طيب يا أديل، يعني كيف بتتعاملي مع المجال ومتابعينك كيف حياتك عامة؟ بيموتوا فيني، بيموتوا فيني. اكتر حاجة بحبها في حياتي my followers. My followers ديل يمكن يعني اهم حاجة في حياتي. انت ما بتتخيل قدر شنو انا بحبوني وانا بحبهم، يعني ما بتتخيل قدر شنو، يعني ولدرجه انه في ناس بتقابلني في الشارع بيكون داير يصور معي، بيقول لي انت سودانيه؟ بقول لهم والله العظيم سوداني. بيقولوا لي احلف، بحلف لهم والله العظيم انا سودانيه، ما بصدقوني. ليه يعني؟ لا، يعني عشان انا حلوة وكده يعني. طيب، منو قال لك السودانيات ما حلوات؟ قصدي انه ملامحي ما سودانيه. لا، عادي جدا، عادي، ملامحك عادية جدا، وفي مليون سودانية أحلى منك. يعني في شنو أنت ما اقعدي في الواطة شوية. شوف، انا ما داير الناس يفهموني غلط، يعني انا بتكلم في حاجة معينه، you get my point؟ خلاص، اسكت شوية يعني. طيب، خليني أقول لك حاجة، خلينا نتكلم عن روتينك اليومي. يعني مثلا خلينا نبدأ بالأكل مثلا. طبعا كله healthy، healthy جدا. طيب، بتحبي الأكل السوداني؟ No way، no way، طبعا لا، طبعا مستحيل، يعني مستحيل. انا مامي مرة عملت لنا حاجه، جابت كده حديده مدورة كده سوداء، وبعدين ختتها في ال fire، وبعدين عملت حاجة كده like pizza. عرفت الشيء ده؟ نسيت اسمه. قراصة. Exactly، قراصه، yeah، very disgusting. اوي، ما تقول عن النعمة disgusting. نعمه؟ انت بتعرف نعمه؟ نعمه دي قريبة مومي. يا أستاذة، أنا قصدي نعمة ربنا، نعمة الله دي ما تقولي عليها disgusting. طيب، بتعرفي شنو تاني؟ ايوه، بعرف. مرة ماما كانت جابت لنا في رمضان، في رمضان اللي هو مش رمضان، اللي هو الشهر اللي بنصوم فيه ده، ايوه، مرة كان جابت لنا حاجة كده، قالت بياكلوه ولا بيشربوه في السودان، ما بعرف، اللي هو حاجة عامله كده زي ال corn flakes. اسمه أبريه. Whatever. يعني مومي قالت لنا انه اصلا هي حقت الناس ال poor، very poor، you know what، نحن ما قاعدين نجيبها في البيت كتير. طيب، بتعرفي شنو تاني؟ اتذكرت في حاجة اسمها مكسوره. يا اخي كسرى، يا اخي اسمها كسرى، يا اخي كسر راسك ان شاء الله. Yeah، كسرى، كسرى، صح، كسرى. مرة كان بوبي، مرة كان جابه مرة معه، لأنه كان عنده his friend معنا في البيت، وبعدين هو كان داير ياكله، يعني مرة شكله غريب جدا صراحة. طيب، خلينا نتكلم عن ال fashion. بتلبس اللبس السوداني؟ لا طبعا، استحالة، no way، البس توب وما عارفة شنو الحياة دي. ليه، ماله التوب؟ لا طبعا، مستحيل. ما اي سودانيه بتلبس توب. لا طبعا، تخيل اكون لابسه توب واكون طالعه في الشارع ولا امشي مناسبة ولا حاجة وفي زول يشوفني، تخيل بس، لا، يقول عليه شنو؟ Very local صراحة. Excuse me، بس دقيقة واحده، ده بوبي. أي، اتفضل اتفضل وردي. اهلين يا بوبي. عديله، اسمعي، شفتي النكس الاصفر حقي؟ بوبي معلش، ابوي نكس شنو هسي؟ ما هو وقته عليك الله، خلينا لما ارجع البيت. في شنو؟ لا بوبي، لا يا بوبي، لا، انا ما اخذت البنتلي. بيكون احمد اخوي يمكن كان يدق عليه، اتصل عليه ويشوف. ما اخذتي بنت انا دي شنو؟ لا، انا طلعت بالمايباخ يا بوبي. النكس الاصفر يا عديله، النكس الاصفر اللي فيه كلب. عديله، ها هاكي هاكي، امك دايراكي. مومي جنبك. اسمعيني يا عديله، النكس حق ابوك وين؟ مومي دي يا امي، يا اخي 100 مرة قلت لك ما تقول لي يا عديله، انا اسمي عادل يا امي، في شنو؟ عديله انت يا امي، عديله انت يا سي. يلا لما نرجع، bye، take care مومي، bye bye مومي.